السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السامعون، كنت أقرأ عليكم بعض العبارات التي صنفتها وألفتها في كتابي المسمى بمجمع الأدب العربي والإسلامي. فالآن أرتبط هذه العبارات بالعبارات السابقة التي حملتها على يوتيوب، وأنا أبذل إن شاء الله كبير مساعي وعظيم جهودي، وأصرف خالص جدي وجل قواي في جمع المعارف الغالية القاسية بالتي يتأهل مؤلفي هذا بانتخابه في المناهج الدراسية في المدارس الدينية والجامعات والمعاهد العلمية كلها في العالم إن شاء الله العليم الخبير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.